4 ملي أمير العود، 6 ملي سيلفر سن. اتصلوا علي اثنين من الزباين، فأي واحد طالب له عطرين. زبون قال لي انا شفتك في فيديو عامل كده عطرين، داير نفس العطر. اتصل علي تاني زبون قال لي يا اخي انا داير عطرين يكونوا من ذوقك. تمام. الزبون الاول طالب في العطر الاول كريدا فينتوس مع الوسام. 5 ملي كريدا فينتوس، 6 ملي وسام. الزبون طبعا تحاول تعمل له الحاجة مركزه زيادة عن اللزوم. الميكس الثاني 4 ملي بكرة روج، 3 ملي انا الابيض، 3 ملي عطر مغامرة. ده الطلب الاول بتاع الزبون. الزبون الثاني قال داير له حاجات قوية وجميلة شديد. دقيقة. 4 ملي أمير العود، 6 ملي سيلفر سن. ال mix الثاني 5 ملي جادور، 5 ملي ميشيل. الزبون ده قال لنا بتحب العطور اللي بتكون فواحة وتكون ثابتة وتقعد معاه فترة طويلة. اخواننا الطيبين ده كلهم قال لي في السوق العربي الخرطوم. ما في اي مشكلة، الطلبات دي بتوصلكم لحد محلكم ان شاء الله. العطور دي حتشرفكم.